السلام عليكم متابعي الأعزاء. انتشرت في الآونة الأخيرة عدة إشاعات ما بين مؤيد ومعارض لموضوع العملة الرقمية، وخاصة البرنامج الصيني بنتورك، أو ما يطلق عليه بعملة البي. هذا البرنامج ولحدود الساعة ومنذ إنشائه سنة 2020 وبالتحديد في شهر دجنبر استطاع الوصول إلى 7 ملايين مستخدم. وفي هذه اللحظة بالذات أنا بدوري أعمل تعديلا لعملة البي. فما مدى مصداقية هذا البرنامج؟ ومقارنة بعملة البيتكوين سنضع موضوعا حول هذه العملتين: عملة البيتكوين المشهورة التي أخذت صدى عالميا خصوصا في الآونة الأخيرة، وعملة البينتورك الصاعدة. هل هو حقيقة أم كذب؟ كل هذا سنكتشفه سويا. 58,000 دولار قيمة سعر عملة البيتكوين الرقمية. وبشكل عام ارتفع سعر البيتكوين إلى 66% خلال الشهر الأخير على خلفية اهتمام شركات كبرى، خصوصا شركة تسلا التابعة لإيلون ماسك. ما هي هذه العملة؟ ومتى أحدثت؟ وعلى يد من؟ وهل نشهد تغييرا جذريا في الاقتصاد العالمي الرقمي؟ كل هذا سنتطرق إليه في موضوعنا. ساتوشي ناكاموتو هكذا لقب نفسه، وهو مخترع هذه العملة. هنالك العديد من الطرق لكسب المال، فيمكنك العمل بكل بساطة لكسبه أو سرقته أو تزويره. ولكن إن كنت مخترعا موهوبا واسمك ناكاموتو فيمكنك اختراعه. سنة 2009 وبالتحديد في شهر يناير أنشأ السيد ساتوشي عملة جديدة أطلق عليها اسم البيتكوين. لم يكن هنالك ورق ولا نحاس ولا فضة، بل مجرد 31,000 من الأكواد البرمجية. يتحكم بهذا الاختراع الجديد بالكامل بواسطة البرمجيات، والتي ستطلق مجموعة 21 مليون من العملات كل 10 دقائق. ستوزع العملات، وأسرع جهاز كمبيوتر سيفوز بأكبر قدر من المال. تزايد الاهتمام باختراع ناكاموتو، واستغل المزيد والمزيد من الأشخاص أجهزة الكمبيوتر الخاصة بهم للتعديل والبحث عن تلك العملات. ظهرت بورصات التداول، مما سمح لأي شخص لديه عملات البيتكوين بتداولها بشكل رسمي مثل الدولار واليورو. وفي عام 2011 اختفى ناكاموتو لأسباب لا يعرفها إلا هو، وانتشرت المئات والعديد من النظريات حول هويته ومكانه. أراد البعض معرفة ما إذا كان يمكن الوثوق به، أم أنه من الممكن قد اخترع تلك العملة من أجل تخزينها والاحتفاظ بأكبر قدر منها ثم تحويلها لعملات حقيقية. هل كانت تلك أكبر عملية نصب في التاريخ؟ يبدو أن دافع ناكاموتو كان سياسيا وليست جريمة. لقد قدمت تلك العملة بعد بضعة أشهر فقط من انهيار القطاع المصرفي العالمي، ونشر مقالات حول العملات الورقية التقليدية أو العملات المدعومة من طرف الحكومة. ربما كان إيلون ماسك نفسه هو ناكاموتو. كل ذلك لا يهم ببساطة لأنه خلق نظاما لا تضطر فيه إلى الوثوق لا بفرد ولا بشركة ولا بالحكومة نفسها. يمكن لأي شخص مراجعة الكود البرمجي ولا يتحكم أي كيان في الشبكة. هذا ما يمنح الثقة لذلك النظام الجديد. البيتكوين هي عملة رقمية تستخدم وتوزع، ويتم التداول والمضاربة عليها إلكترونيا، ولا تخضع لسيطرة مؤسسة أو شخص محدد.
ودخلت عملة البيتكوين الافتراضي التداول الرسمي للبورصة لأول مرة سنة 2017، وسجلت قبل ذلك أعلى مستوى تاريخي لها بقيمة 19700 دولار للوحدة بنهاية السنة، لتبدأ بعدها رحلة هبوط حاد وصلت ل 3500 دولار مطلع عام 2019. سجلت عملة البيتكوين ارتفاعا صاروخيا في أيامنا هذه، ومع هذا الارتفاع الغير المتوقع لسعر العملة المشفرة تظهر تساؤلات مهمة حول من يقف وراء موجة الصعود القياسي التي أثارت استغراق الأسواق. ويرجع الارتفاع إلى عدة أسباب أهمها ضبابية السياسة الأمريكية والاضطرابات السياسية والاقتصادية والاجتماعية وانتشار الوباء اللعين. فزاد الاعتماد على الانترنت في مجالات الحياة، واتجهت استثمارات عديدة لهذا النوع من العملات كبديل لسهولة عملية نقلها. وستستمر قيمة عملة البيتكوين بالارتفاع ريثما يتحدد وجه الاقتصاد العالمي الجديد بعد الانتهاء من الأزمة بشكل أساسي. وسيولد اقتصاد جديد بعد انتهاء الأزمة، فالمستثمرون وقتها سيسعون لتحويل البيتكوين الموجود لديهم إلى أموال مادية للانطلاق بمشاريعهم الجديدة. وفي المقابل وفي نفس السياق نجد السباق نحو خلق عملات جديدة قد تتنافس مع عملة البيتكوين، حيث نجد أن التنين الصيني أنشأ عملة رخيصة حاليا سهلة التعدين متاحة للجميع عبر تطبيق المسمى بالبي نتورك. هذا البرنامج هل هو حقيقة أم كذب؟ ستجدون شرحا للبرنامج في الرابط في صندوق الوصف. وأيضا بعدما تم منع تعدين عملة البيتكوين أو التداول بها في المغرب من قبل لأنها عملة لا تخضع لقوانين الصرف والعملات ولا تتبعها، اليوم بنك المغرب أنشأ لجنة للدراسة والترخيص لعملة البيتكوين، وبمساحة 2000 متر مربع أطلق المغرب مركزا لبيانات داتا سنتر، وهو عبارة عن حاسوب عملاق ويعتبر الأقوى في إفريقيا بسعة تخزين 8000 تيرابايت، والذي يقدر على عمل 3 ملايين مليار عملية في الثانية، والذي احتل الرتبة 98 من حيث القوة في الحواسيب العملاقة. الشيء الذي سيجعل المغرب يدخل في منافسة دول العالم في مجال الاي كيو أو ما يصطلح عليه بالحوسبة السحابية. بعد هذه الأزمة التي نعيشها في هذه السنة، العالم بأكمله يسير نحو تغيير جذري في عالم الاقتصاد والرقمنة والحوسبة. لهذا إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك والدعم المستمر. دمتم سالمين.